Bismillahirrahmanirrahim. Donc, on va continuer aujourd'hui sur la correction des passages. Donc, partie programmation structurée Python. باش كما قلنا نطلعوا النيفو ديال لي ستاجير مزيان في بيتون وتمشيو مزيان ان شاء الله. دونك اليوم غادي دونك شنو درنا 2011 درنا لا بارتي فاريونت 1. دابا غنشوفوا لا بارتي براتيك فاريونت 2 1 يعني ديال الدوزيام جور. Donc la pratique variante de 1 ou la variante 4. Il y a la variante 4 en vérité. Ou qui est une variante 4, 5, 6, ou les 2, 1, 2, 2, 2, 3, راهم تقريبا بحال بحال. Donc programmation structurée حطوا عليها 15 points. انا صراحه هاد l'exercice 1 غنمشي ديريكتومون l'exercice 1 ماشي ديال الفاريونت 2 1 غنمشي للفاريونت 2 2 علاش؟ لان لقيت غير ستاجير سوليسيون ديال ان ستاجير لقيتها ديال هاد لا فاريونت 2 2 هما راه بحال بحال نفس ليكزارسيس تقريبا كاع اللي نساليو نقدروا نموديفيو ونخرجوا 2 1. دونك نمشيو ليكزارسيس 1 بوحدو غندير ديال فاريونت 5 2 2 راه بحال بحال نفس الحاجه تقريبا. دونك exercice 1 donc écrire un programme en langage C ou équivalent à une Python qui permet d'entrer un tableau de n valeurs numériques et de les afficher sur 2 colonnes de manière à retrouver ces valeurs dans leur ordre initial si on les lit ligne par ligne. Exemple, باش نفهموا. Donc répartition d'une suite de nombres de 2 colonnes. غتقرا اول حاجه donner le nombre de valeurs ديال الطابلو. غيدخل لك الطاي ديال الطابلو هي 7. غتقول لي donner les valeurs غيدخل لك لي فالور كاملين 14 12 25 حتى ل 11. من بعد انت تافيشي ليه تقول لي votre suite A de points à lire ligne par ligne. تقول لي انا تقرا سطر بسطر. دونك خصك تافيشي ليه غتافيشي ليه 14 تيري مورا 12 تافيشي ليه 12 لان 12 هي الكاز الثانيه ديال الطابلو. مورا تافيشي ليه 25 مورا 18 تقرا سطر بسطر مورا 22 مورا 17 الكاز مورا 11 الكاز الاخرى ديال الطابلو. بحال غتقرا طابلو ولكن ما بغاكش افيشي بحال هكا تافيشي بهذه الطريقه تقرا سطر بسطر. فهمتوا ولا لا؟ بحال تافيشي سو فورم تقريبا دون ماتريس فيها 2 كولون تقريبا. المهم هنا غنشوفوا يقدروا يكونوا بزاف الطرق ولكن نشوف هنا الطريقه بعدا اللي تتبان سهله. دونك بيان سور دونك اول حاجه غادي نجبدوها بسم الله. دونك نكوبيو بيان سور سوليسيون كنا تنديروها قبل باللونغاج سي نكوبيوها ونكوليو ونموديفيوها. من هالنيت كما قلنا تعلموا حتى السي لان السي راه بحال السي شارب راه بحال نفس الحاجه. تعلموا دونك حتى السي شارب بحال دابا تخدموا دي زيكزارسيس بالسي شارب تقريبا. دونك هذا تقريبا كود قريب للسي شارب. عرفت السي شارب كاين هنا بلاص برينتيف كونسول بوان رايت لاين. دونك اول حاجه غنموديفيو هادشي. بايثون ما فيش ديكلاراسيون ديال لي تيب غنديرو جي ايكال ان بلا ما نديكلاريها هنا. وهنا غندير نيشان برينت ماشي برينتيف ريبريزونطاسيون تري بيان. حيدت اونتي سلاش ان بلاش حيدت بوان فيرغول ماشي مشكل. برينت دوني لي فالور ديال الطابلو. سكان كيفاش نديرو ليها تنديرو ان ايكال انت input pardon ايكال انت input ونحيد هادشي تري بيان. طابلو كيفاش نديكلاري في بيتون الشباب راكم عارفين تنديرو تي طابلو فيها ان دونك تي ايكال نون مضروبه في ان كلكم عارفينو دابا الشباب. من بعد input هنا نقدر نعطيه برينت دوني ديالو نقدر نديرها وسط input ماشي مشكل. دونك هنا ان درتها ماجيسكول خصني نديرها مينيسكول تري بيان. برينت دوني لي فالور حيدت بوان فيرغول وغنقرا لي فالور ديال الطابلو ديالي من 0 حتى ل ان تنديرو لها اي ان رانج تري بيان. وما تنساش هاد 2 بوان. سكان كيفاش نديرو ليها تنديرو تي دو اي ايكال انت input تري بيان. دونك تي دو اي ايكال انت input هنا تي مزيانه. برينت
اونتي سلاش. انا باش ترجع للسطر ماشي مشكل، هادي راه غنديرو برينت باش نرجعوها للسطر. باغ هنا ماشي مشكل، نقدروا باش نرجعو للسطر نديروها هنا برينت، ولكن ماشي وسط فور. اللي بغيتو عاد ترجعو للسطر نديرو برينت وحده باش ترجع للسطر صافي. من بعد حيت دابا خصكم فو فيغ اتونسيون دابا، حيت سي ما فيش لي زيسباس ما عندوش مشكل تاخذوا بلامات. دونك هنا خصكم لي زيسباس راه مهمين. برينت فوتر سويت اي اليغ لين باغ لين صافي. دابا نديرو ديك اونطاس نفس حاجه فور. دابا غنافيشي لا سويت، دونك تبعوا معايا كي غندير. دونك اي غتمشي من زيرو حتى الان، ولكن غنزيد كل مره بجوج. غنقول لكم علاش. دونك من زيرو حتى الان، ولكن غادي نمشي دابا دونك اي بلس، لا غندير دو باردون، غندير دو يعني باش نمشي بجوج. ومن بعد غندير غنافيشي برينت تي دو اي، ولكن دونك برينت تي دو اي. ولكن باش ما يرجعش للسطر خصني ندير اند ايكالا ايد. تري بيان. وندير هنا واحد الايف جي راه في الاول كرييتها باش ما تلفوش، نديرها هنايا جي غنعطيها واحد، وندير اف جي اصغر من ان. برينت دابا هادي وسط اف خصك دير بحال هكا، وهادي حتى هي وسطها غتحيد هادي، وهادي غدير برينت. وهنا اونتي سلاش ان بلاش باغ ديفو، هادي غتحيد صافي. وغنحيدو هادي جي غوسوا. تري بيان سالينا. غنشرح لكم دابا شنو درنا. دونك دابا اي غتمشي من زيرو بيان سور حتى الان اصغر قطعا، وغنافيشيو برينت تي دو اي. علاش؟ حيت راه لاحظتو هنا مشيت افيشا هنا تي دو زيرو، تي دو واحد تجي على اليمين، هنا تافيشا تي دو دو، هنا تي دو ثلاثة، تي دو ربعة هنا لتحت، وهنا تي دو ستة. يعني لاحظتو هنا فهاد الاول تيتافيشاو الزوجيين تي دو زيرو تزيد عليها جوج جوج جوج. داكشي علاش درنا لو با فور ديال اي، درنا البا بجوج باش نافيشيو تي دو اي، يعني تي دو زيرو تي دو جوج تي دو ثلاثة. تري بيان. ومن بعد على اليمين تيتافيشاو الفرديين، يعني تي دو واحد تي دو ثلاثة تي دو خمسة. وحنا غاديين يكون ديما خص هاد الجي ديال هنا، هذا اي قلنا هذا الجي غنديرو كونتر فور الجي. الجي ديما خصها تكون صغر قطعا بيان سور من ان. دونك الشيء اللي غنديرو هنا واحد الجي في الاول تساوي واحد باش فردي، وغنديرو راه كانت الجي صغر قطعا من ان، غنافيشيو برينت تيري مع تي دو جي. وسط اف غنديرو بيان سور جي غوسوا جي بلس دو، لان باش نبقاو فرديين غادي. دونك تيري باش افيشي لنا بحال هكا تيري وتافيشي هاد الثاني. دونك نحاولوا نشوفوا هادشي واش صحيح ولا كاين فيه شي خطا. دونك غنافيشيو دوني لو نومبر دو فالور، باغ اكزومبل 7 لي فالور قلنا ياك. من بعد دوني لي فالور ندخل لي باغ اكزومبل 12 14 15 17 20 باغ اكزومبل 30 35. دونك نورمالمون هادشي صحيح. دونك افيشي لي 12 14 ها 15 17 20 30 35. دونك ليدي برينسيبال ديال هاد ليكزارسيس هي خصك تعرف انك خصك دير واحد دو كونتور اي هنا والجي هنا. اي هنا غيمشي في الزوجي دي كاز الزوجيه، وهنا الجي غيمشي لي كاز الفرديه. وديما الجي خصو يكون صغر قطعا من ان. راه فهمتي هادي راك ساليتي. دابا قبل ما نسد لا فيديو بغيت دابا نديرو حتى باش تشوفوا بلا لي فاريون تيكونوا قراب ولكن مبدلين. دابا نرجعوا لا فاريون ديالنا. لا فاريون ديالنا قلنا هي لا فاريون 2 1 ولا لا فاريون 4. دابا ليكزارسيس ديالها راه قريب غير نفس الحاجه، غير هو في لافيشاج قال لك ما تافيشيش لين باغ لين، قال لك اليغ كولون باغ كولون. يعني باش تقرا الطابلو خصك تنزل تسالي هنا بحال تقسم الطابلو على جوج ترجع وتكمل من هنا. بحال دابا 14 12 25 18 22 17 11. دونك دابا خصك ديما نفس الفكره. اي غتمشي من لاكاز رقم 0 حتى لاكاز النص ديال الطابلو ولكن زائد واحد. النص ديال الطابلو بحال دابا كان الطابلو هنا شحال فيه 7. دونك 7 غتمشي 0 1 2 3 غتمشي حتى 3. 7 على دونك 0 1 2 3 يعني 7 على 2 غتمشي حتى 3 هي هادي. وهنا غتكمل حتى الاخر. تري بيان. راه كان الطابلو فيه 8
8 على 2 راه كنزوجي نورمالمون غتمشي 0. دونك غنديرو اصغر قطعه صافي. فهمنا كي غنديرو لها. تبعوا معايا الشباب، راكم فهمتوا ليدي. دونك غادي نبدل دابا داكشي بسيط، غير دابا هنا الجي ما غتبقاش نفس الحاجه. دابا غادي ندير هنا ماشي ديما غنافيشي. دونك كاين جوج طرق صراحه، كاين جوج طرق. كاين هنا في الفور ما نمشيش حتى الاخر، ولا نقدر نخليها تمشي حتى الاخر. هنا البا غنخليه هي واحد، وغندير هنا اف. فكانت دابا اي بلا ما نخدم بالجي، غندير غير اف. فكانت اي صغار قلنا من ان مقسومه على جوج، ياك ان مقسومه على جوج اصغر قطعا. ولكن غندير فلوت، هذه ضروريه ما درتهاش حيت الا كانت 7 فردي 7 على جوج هي 3.5 ستكون صغر من 3.5 يعني غيمشي حتى 3. ولكن راه كان ان زوجيه 8 على جوج هي 4. دونك غادي يمشي اصغر قطعا من 4 اللي هي 3 باش تكون صحيحه. وغندير هنا برينت تري بيان، وغنافيشي تي دو اي. وراه كانت دابا جي بيناش وبيناش. دونك راه كان سينو غندير الس، ندير على الس باش ما نضيعش الوقت ديالي. غندير اس برينت لا لا ما نخدموش باس. دونك غنخليو هاد باردون، خصنا نديرو اف واحده اخرى. دونك هنا اي قلنا غتمشي حتى ل ان سيغ دو. و اون ميم طون ضروري دابا هنا خصنا ان اوتر كونتور اللي غيكمل. ضروري خصنا كونتور جي دابا ضروري. دونك الجي كتبوا معايا الشباب، حيت كاين بزاف الطرق صراحه. انا ندير لكم الطريقه اللي بانت لي دابا حيت ما تنفكر معاكم اون باراليل، ولكن كاين بزاف الطرق. دونك الطريقه اللي عجبتكم خدموا بها. دونك الجي مني غتبدا؟ الجي خصها تبدا من ان سيغ دو، من ان سيغ دو ان مقسومه على جوج. غتبدا من ان سيغ دو، ولكن وغتكمل غير هي 8 على جوج هي 4. وراه كانت 8 على جوج. تبارك الله عليك، جديد 10 على 10. جديد مع ديما نتسالك. دونك الفكره ديال الجديد هي اللي مزيانه، تبارك الله عليك. دونك الجي غندير هاي الميثود اللي مزيانه كاع، هي اللي تنقلب عليها. دونك جديد تبارك الله عليك. دونك ان بلس واحد باردون ديفيزون اونتيغ على جوج. هذه هي لا ميثود المزيانه، حيت انا الميثود اللي درت انا كنت باقي يلاه غنقادها. هذه لا ميثود مزيانه. جو كخوا هاد لا ميثود خدامه في كاع الحالات، تاكدوا. جو كخوا هذه خدامه في كاع الحالات، تاكدوا الشباب. بسم الله. دونك غنديرو 7 10 11 12 13 14 15 16. بسم الله. هي 10 11 12 13 14 15 16. دابا الحاله اللي غتخدم فيها هي ديال زوجي 8 حتى هي غتخدم. تبارك الله عليك. دونك 10 11 12 13 14 15 16 17. تبارك الله عليك. 10 11 12 13 14 15 16 17. هذه احسن طريقه باش، حيت دابا اش كنت غنبقى ندير انا؟ كنت غادي نقدر نتصيد ندير الحاله ديال الزوجي بوحده والفردي بوحده، كنت باقي يلاه تنقلب. دونك ولكن هاد لا ميثود من احسن ميثود بانت ليا. دونك تري بيان. دونك هنايا مزيان. كاين بزاف لي ميثود. نشوف قدرت نتوما تبروبوزيو دوطخ ميثود. انا دابا فكرت معاكم اون باراليل ماشي زعما دونك هنا الرانج جي تري بيان. نشوفوا هاد لا ميثود حسن ديال اي تي. دونك دوزيام ميثود هادي حتى هي مزيانه، راه هي حتى هي كنت باغي ميثود زوينه. نشوف دونك صوروا هاد لا ميثود الشباب تبقى عندكم. دابا غندير ميثود اخرى. دونك شوف معايا، هادي تقدر تكون كاع حسن. دونك تبع معايا هاد لا ميثود باش بلا ما نبقى ندير هاد لي كونديسيون بزاف. دونك غندير فور اي ان رانج جي، ياك. و اون ميم طون غندير برينت ديالي ديال تي دو اي ونكونكاتينيها مع شنو؟ مع تي دو جي. دونك هنا
اسباس. شنو هو المشكل هنا؟ قال لي تي مينيسكول عندي انا. تري بيان، تي مينيسكول، تي مينيسكول. تري بيان. شوف واش كاين شي هادي غيومي. باردون. صافي تري بيان. ونكونكاتينيها مع فاصلة هنايا. دونك تي دو اي مع تي دو جي. شنو قال لي هنا؟ برينت. شنو هي ليرور هنا؟ بلوس. نديرو بلوس، نديرو بلوس. الكيومي هنا خصت الكيومي. باردون، راه الكيومي كانت خاطئة. بيان، ماشي مشكل. دونك هاد لا ميثود مزيانة. دونك جي غتزيد عليها. دونك فور اي رانج جي وتزيد جي بلس اي. ولكن هادي اي الثالث غدير لنا بلاتي. اش غدير لنا؟ ما ديرناش مشكل لان قطعا جو كخوا تخدم هادي مزيان. دونك نديرو دابا 7. الحالة ديال 7 10 11 12 13 14 15 16. بسم الله. كاين شي ايرور؟ شناهي؟ نديرو فير فاصلة، ما نديروش بلس فاصلة. لأن باش ما نديروش اس تي ال كونكاتيناسيون. هذا شي بلس كدير كونكاتيناسيون. دونك 10 11 12 13 14 15 بسم الله 16. كاين شي ايرور اخرى هنايا؟ لا. كاين اوت اوف رانج. دونك هنا واخا هكاك ضروري شنو خصك دير؟ اي ثلاث بحال ديال 7 ما خدماتش. دونك راه قلت لك ضروري خصك هنا تيستي بلا جي ما غتفوتش ليا ان. كيف جي صغر قطعا من ان. شوفوا هادشي، هاد لا ميثود زوينه صغيره، ولكن المهم ضروري كان خصنا نديروها فيها. حيت الحاله ديال الزوجي وفردي اي الثلاث هي اللي دايره لنا هاد المشاكل كامله. الحاله ديال الزوجي وفردي. دونك هنا دونك ندخلو قلنا 7 ياك 10 11 12 13 14 15 16. لا باقي شي مشكل. باقي ان بروبليم لان دونك جي اصغر من ان درناها. هنا شنو المشكل هنا الشباب؟ واش بان لكم مشكل؟ دونك هنا ليس اندكس اوت اوف رانج تي دو جي بلس اي. علاش اوت اوف رانج؟ جي مشينا قطعا اصغر قطعا من ان. جي ماشي جي اصغر قطعا من ان الشباب، راه خطأت. جي بلس اي اللي صغر قطعا من ان. هذا جي بلس اي. تري بيان. 7 10 11 12 13 14 15 16. واش كاين شي ايرور اخرى؟ تري بيان. دونك 10 11 12 هنا 13 حيدها. دونك 10 11 12 دونك هنا كيفاش نحل هذا المشكل؟ نوريكم كيفاش غنحل هذا المشكل. خصني ندير برينت بوحدها ديال هذه، وغندير اف بوحدها هنا، وندير برينت هنا بوحدها. شوفوا ضروري الشباب خصكم تركزوا. زربتو صافي. جو كخوا تقدر تصدق هذه. حنا تنحاولوا نديروا دابا اون باراليل بليزيور ميثود. لا ما جاتنيش لان خصني ندير هنا. نسيت بلي برينت راه ماشي بحال في اللونغاج سي. برينت الشباب خصك دير لها اند باش ما ترجعش للسطر. دونك 7 10 11 12 13 14 15 16. صافي 10 11 12 13 14 15 16. دابا غنتيستي الزوجي راه خدم. هاد لا ميثود حتى هي صحيحه. عقلوا دابا درنا دو ميثود الشباب. 17 بسم الله تبارك الله عليك. 10 11 12 13 14 15 16 17. دونك اي الثلاث درنا حاولنا نقادوا لا ميثود ديال حتى هي. دونك الفيديو طويله لان كنا تنخدموا اون باراليل، وغنحبس ندوزو في فيديو اخرى ليكزارسيس الثاني. الله يوفق.